كوتني ناشونال بارك، متنزه كوتني الوطني، واحد من أجمل وأروع المتنزهات الوطنية بولاية ألبرتا بكندا. متنزه بتمتد مساحته لمئات الكيلومترات في وحدة من أجمل وأروع المناطق في سلسلة جبال الروكي، واللي هي من أجمل السلاسل الجبلية في العالم. يا جماعة أنا فعلا الطريق حيرني كل شوي بتمشي محل أحلى من التاني، يعني أنت بدك بس مصور خاص للطريق. هذا المتنزه فيه العديد والكثير من الأماكن الساحرة واللي لا يمكن وصفها. في الحلقة الماضية وصلنا على هاي المنطقة، واليوم راح نكمل جولتنا فيها. تابعوا معنا هاي الحلقة للآخر لحتى تتعرفوا على هاي المنطقة أكثر وتشوفوا الطبيعة الساحرة الموجودة فيها. هاي ألبرتا يا جماعة، هاي منطقة بانف كلها بهذا الشكل، جبال روعة وأشجار على مد العين والنظر. على الطرقات السريعة كتير أحيانا بيكونوا حاطين مثل هيك مكان على طرف مشان الناس تتصور عنده وتشوف هاي الطبيعة الرهيبة. هاي نحن لازلنا بالكوتني ناشونال بارك، وهي البارك يبدو ما هي صغيرة، يعني يبدو مئات الكيلومترات امتدادها، وما لها هيك مكان واحد يعني تجي والأشياء موجودة، لا هي متنزه وطني ضخم. كل مسافة بتمشي 30-40 كيلو بتلاقي شغلة أو لافتة وتعطيك سهم لحتى تدخل عن الطريق الرئيسي، مثل هذا المكان اللي نحن فيه هلأ. كتير من الأماكن بتجي ما بتلاقي البحيرة أو المكان موجود هون رأسا، لا بكون بدك تمشي له فترة، هي بيسموها هايكينج، يعني مشي مع شوية تسلق. لاحظت هاي الشغلة بعدة أماكن، مو بس هون، بأماكن كتير، يعني مثل مثلا الراوزن ليك لازم تعمل هايكينج تقريبا، ما بعرف قديش المسافة بالضبط، لكن مسافة طويلة حتى توصل للقمة. نحن هديك المرة يعني وصلنا شوية متأخرين، فما حسنا نكمل التسلق لفوق حتى ما نوصل لفوق وتعتم الدنيا. طبعا والمشي بهيك مسارات جوا الغابة، وهي طبعا مثل ما قلنا ما يفضل أبدا الواحد إنه يعملها لحاله. دائما يكون معك ناس وتكون محضر حالك، معك رشاش دببة، معك أشياء خفيفة تدافع فيها عن نفسك لا سمح الله إذا صار شيء، محضر معك مي، يعني أمور كتير بدك تاخد احتياطك فيها. عن جد يا جماعة المكان له رهبة كبيرة لما تكون بالغابة، خاصة لما تكون لحالك، له رهبة كبيرة ما هي طبيعية. صح الباين خضار وهيك، لكن رهبة كبيرة وما بتعرف شو بيطلع لك. غابة شو في موجود جوا ما بتعرف، ذئاب، دببة، سبحان الله. كثير من الأماكن في بانف لاحظت ما في تغطية للجوال، وهي شغلة لازم واحد ينتبه عليها. هي أنا هلأ صار لي شي ساعة ونص عم بمشي بكوتني ناشونال بارك، متنزه كوتني الوطني، ومريت على أكثر من 8 أو 9 محطات بين أنهار أو حدائق أو غيره، كلها مسكرة بسبب الكورونا. هذا أول محل بيكون مفتوح اللي هو كوتني ريفر، نهر كوتني، يعني حلو جميل صور ركنية. وهي هلأ رح نكمل طريقنا لحتى نشوف مكان المياه الكبريتية بهي الولاية.
هلا تقريبا بعد سواقة ساعتين في الكوتنيز ناشونال بارك، والجوال ما كان في تغطية، وماني متأكد هل الجي بي اس معلوماته صحيحة ولا لا. الحمد لله وصلنا للراديوم هوت سبرينج، واحدة من أهم النقاط والأماكن في الكوتنيز ناشونال بارك أو متنزه كوتني الوطني. من الاسم هوت سبرينج يعني مياه كبريتية طبيعية ومياه حارة. خلينا نروح ونستكشف هذا المكان. هو للأسف هلأ مسكر بسبب الكورونا والكوفيد، بس على الأقل خلينا نلقى عليه نظرة ونشوف شو فيه. هي هون ورانا في مثل ما أنا شايف مبنى لهذا الموضوع، مجهز بأعداد للأكل، أحواض مياه كبريتية ضخمة، بس هلأ فاضية لأنه يبدو مسكرينها بسبب الكورونا والكوفيد. طبعا مو هذا المكان الوحيد للمياه الكبريتية في منطقة بانف، في كمان مكان تاني في وسط أو في مركز منطقة بانف، فسهل جدا الوصول له. لما شفت هذا الحجر ذكرني بشكل الحمامات التركية القديمة اللي بيكون فيها مياه كبريتية ومياه سخنة. يبدو انه هذا الحجر بيستخدموه للمباني اللي بيكون فيها مياه كبريتية او مياه حارة، ما بعرف شو السبب، يمكن هيك. لكن مكان إذا إن شاء الله فرجت الأمور وانتهت الكورونا، مكان فعلا يستحق الزيارة. الأجواء هون باردة، ومع هي المياه الكبريتية بتكون الأجواء روعة. بما أنه هذا المكان كان مسكر بسبب الكوفيد والكورونا، حبيت أحط لكم بعض المقاطع من النت لحتى تشوفوا هذا المكان وتتعرفوا عليه أكثر. جبال الروكي بشكل عام معروفة بالحياة البرية الموجودة فيها، وهذا المكان بالتحديد مشهور بنوع خاص من فصائل الماعز البري، واللي بيعتبروها من الفصائل الجميلة والمميزة. شفت هذا المكان ونزلت أصور فيه، حسيت حالي كأني بنفس الأماكن تبع المياه الكبريتية بآسيا وبماليزيا مثلا. يبدو أنه الأماكن اللي فيها مياه كبريتية بيكون فيها تشابه كبير بالطبيعة الجغرافية، بالجو، بالأشجار. هي التغطيات تكون عم تعجبكم، ولا تنسونا يا جماعة من الشيرات واللايكات والسبسكرايبات كمان. لا بلشت الدنيا تعتم ولازم نرجع بسرعة على بانف وبعدين على كانمور، لأنه الفندق آخذينه هنيك. هذا واحد من الأماكن اسمه ماربل كانيون، يعني وادي ماربل المائي. بيقولوا انه كتير حلو كتير جميل، بس للأسف مسكر بسبب الكورونا. مثل ما اننا شايفين هالكورونا هي خربت الدنيا، الله يخلصنا منها
ينهيها على خير يا رب. مع انه الوادي المائي مسكر، بس منظر مثل ما انكم شايفين. يعني القنوات المائية على مدى الطريق تقريبا 200 كيلو كلها بهالشكل. هي قنوات مائية، انهار، ينابيع حوالين الطريق، شلالات كتير، وانت ماشي بالطريق بتلاقي نازل شلالات من الجبل. مناظر من اروع ومن احلى ما يمكن. طبعا مثل ما قلنا الواحد بده يكون حذر جدا بهي الاماكن. يعني هي هون لاحظوا كلها اشجار، ممكن تكون فيها دببة، ممكن تكون فيها ذئاب. في مقطع من المقاطع ورجيتكم كيف وانا بالسيارة عم بصور بالجوال ولا طلع ذئب من الاشجار، فواحد بده يكون حذر. هلا مثلا معي انا حاليا رشاش فلفل. طبعا هذا سلاح ابدا ما يستهان فيه، وهون بكندا ما بيعطوا هذا الرشاش الا على الهوية. ليش؟ لانه يعتبر سلاح رسمي. لا سمح الله اذا اجى على عين انسان. طبعا ما هو سلاح مثل ما بقولوا فتاك، لكن جدا جيد انه واحد يدافع فيه عن نفسه. مع انه المشي بالطرقات ببانف كلها جميله وكلها حلوه، عم بتطلع ليكون في ذئب او دب. مع انه بانف يعني كل طرقات فيها جميله وكل طرقات فيها يعني بس الواحد يمسك كاميرا ويصور. لكن الطريق تبع كوتني ناشونال بارك، متنزه كوتني الوطني، من اروع الطرقات اللي مشيت فيها. فعلا هذا المكان الواحد يجي يعني عجيبه من العجائب الطبيعه اللي انا شفتها. هاي هلأ هيك وصلنا لنهاية حلقتنا، بس ما خلصنا مغامرتنا في ولاية ألبرتا. إذا عجبتكم هاي الحلقة عملونا لايك واشتركوا معنا في القناة لحتى تشوفوا الحلقات الجاية. مع السلامة.